في اي احتفاليه او حفله معينه. بصراحه اهم يعني فقره او الجزئيه اللي بحبها جدا هي الجزئيه اللي بتكون فيها التجمع ما بين الناس وبعضيها في المنطقه اللي هتبدا دلوقتي دي. ايوه الجزئيه دي انا بحبها جدا. هي دي بجد اللي انا بحس ان الاحتفال ما بيكونش ليه اي طعم غير لما تكون موجود هنا في الاوبن بوفيه. ساندوتش بقى مش عارف ايه، يعني ده مثلا اصغر ساندوتش طعميه انا اكلته في حياتي، اصغر جرين برجر، جميل بصراحه.